هتسمع تعليق غريب من عمرو أديب ورضا عبد العال بعد تعادل الزمالك مع غزل المحلة، وخلاص الزمالك بينهار يا رجالة. تعليق غريب جدا جدا، نسمع ونتابع. وفيديو مهم جدا جدا بعد تعادل الزمالك مع غزل المحلة وفوز الأهلي 4-2 على كهرباء الإسماعيلية، ومبروك للأهلاوية. نسمع. الفرقة اللي ما بتسترش، الفرقة اللي ما بتسترش، الفرقة اللي ترفض ان احنا نفضل فرحانين يومين، ان هي ترفض ان احنا نقعد شوية سعداء، الفرقة اللي بترفض النعمة، الفرقة اللي دايما فصولها صعبة. اتحدث عن نادي الزمالك. امبارح مين اللي فاهم؟ لا انا فاهم. لا مش فاهم حاجه. لا يا كابتن انت اللي عايز تفهمنا غلط يا كابتن. لا يا كابتن هفهمك غلط. لا دلوقتي انت عمال تقول فيرا ومش فيرا. طب انا اتكلمت عن الراجل. انت الراجل اللي بيضحك مش انا اللي بضحك. انت هتكذب. انت هتعيش في ظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي الأهلي نادي القرن في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم. خناقة رضا عبد العال ومحمود أبو الدهب في الاستديو بعد تعادل الزمالك مع غزل المحلة ونزيف النقاط والزمالك ينهار، وفيديو مهم جدا جدا. نسمع وتحليل الكابتن رضا عبد العال. نسمع. بدأ لي بمحمد اسماعيل وحسام عبد المجيد، ده لازم يقعد، ده لازم يقعد. هو اللي مخسرك كل الماتشات اللي فاتت دي، والنهارده هو سبب. بنتايج غلط، وهو اكتر من بنتايج، لان بيجري. بص هو بيجري مش قادر. انت بتلعبه ليه؟ بتجهزوه يعني عشان لما يمشي يبقى واقف على رجله؟ طب ما هو كده كده هيمشي، وانا من وجهة نظر ان يمشي، ومش هيمشي لو هو قعد. والله العظيم والله العظيم ما حد هيعبره، والله ما حد هيعبره. بس انتوا عمالين تنجموا فيه زي ما عملتوا السنه اللي فاتت في الراجل اللي كان ضحك على جماهير الزمالك ده. برضه قعدتوا تلعبوه حلو وحش، تلعبوه تقعدوا له شيكابالا، ومشيتوا محمد عاطف ومشيتوا مهاب ياسر، كل ده عشان الولاد دولت ما ياخدوش فرصه. لان اللي هياخد فرصه هيبقى يثبت نفسه، يبقى خطر عليه. فقال لك لا، عشان ايه؟ يجدد، يبقى هو في الحته دي ملك الحته دي. وجه في الاخر قام جاي قال لكم امكم في العش ولا طارت، وسابكم ومشي. حصل ولا ما حصلش؟ وده نفس الكلام، ما بيعرفش يلعب. وعلى فكره انا اقول لك على حاجه، والله اقول لك على حاجه وخدها مني. والله حسام بيضمه عشان يوديه الاهلي. والله حسام حسن بيضمه لما عرف ان هو النادي الاهلي بيكلمه، فهو بيضمه منتخب مصر. طب هو اللي كان راجع من بطوله اللي هي الاولمبياد كان مكسر الدنيا. حسام حسن ما خدوش ليه؟ بس اول لما عرفوا ان في مفاوضات بقى ياخدوا، حتى لو ما بيلعبوش بس بياخدوا منتخب مصر. لو انتوا قعدتوه بقى لا يروح منتخب مصر ولا يروح اهلي ولا هيروح اسماعيلي ولا خلاص ممكن يبطل كوره. ده بالنسبه للراجل اللي اسمه حسام عبد المجيد، اللي هو الجون الثاني منه، الاولاني منه النهارده. يعني هو يشيل غلطه في الاول، بس في النص ملعب من بنتايج هو بقى اللي يشيل الكلام دوت. لان انت اللي المفروض بتلعب اخر واحد. انت بتجري بالشكل ده، يبقى الكرة مش في دماغك، ولا الزمالك مش في دماغك، ولا المكسب مش في دماغك. انت دلوقتي في دماغك ان انت تلعب وتجهز وخلاص. ليه؟ عشان تمشي. مع السلامة يا عم، والقلب داعيلك. يا مجلس إدارة قعدوه، يا مجلس إدارة قعدوه عشان دوت هو اللي مخسرك. البناط اللي فاتت دي كلها هو اللي مخسرك. انا خلصت ضميري بالنسبة للراجل ده. تعالى بقى خش بقى على بنتايج من أسوأ ماتشاته. عمر جابر يعني بيلعب قدامه بزيرة، لازم يبقى في معاون اكتر من كده. ما اعرفش النهارده مش من قبل الماتش بتاع الاهلي وهو مش فايق يعني. تعال بقى نص الملعب. احمد ربيع ده بالمستوى ده والبدني ده والضغط اللي ضغطه النهارده، سيبك من الجون اللي هو جابه، وان هو في كل حته في الملعب، على جريندو، على الباك رايت، على الباك ليفت، على الناس اللي في نص الملعب، ضغط هنا وضغط، لاقيه في كل حته. واخد بالك؟ ده ازاي ما يلعبش ماتش الاهلي؟ يعني واحد بالجاهزيه دي ازاي ما لعبش الماتش اللي فات؟ ده بينك وبين ماتش الاهلي يعني 4 ايام. يعني لحق هو في ال4 ايام يبقى جاهز بالطريقه دي؟ طيب لعيبه احمد النهارده ربيع وكان نجم وكان هايل وجاب لك الجون، بتطلعه ليه؟ هتقول لي تعب؟ لا،
شكله لغايه ما هو خارج هو الوحيد اللي بيضغط، وهو اللي بيشوط على الجون، وهو اللي بيكمل في الهجمه، وهو اللي راح وحط الكره بدماغه في الجون. يا عم طلعته، ما نزلتش دونجا ليه؟ ما نزلتش دونجا ليه؟ مع ان المفروض من البدايه دونجا وهو وقدامهم احمد حمدي. ناصر ماهر ده برضه لازم يقعد، لان الراجل من هنا مش سوي، مش كويس، نفسيته مش كويسه خالص. عشان كده ربنا ما بيفوق، يعني التوفيق ده ربنا ما بيفوقوش، عشان ان هو نفسيته مش خالصه. بيلعب وهو اصلا عايز يقول لك انا نجم الفرقه ونجم ونجم ونجم. يابا بالاداء مش بالانانيه، مش بالتوهان. يعني انا اخر ربع ساعه ما شفتوش، انا فكرته خرج من ضمن الهيصه اللي هو الراجل عمل تغييرات الهيصه دي. مش هو ده اللي كان بيقول النادي الاهلي مفيش فيه اساطير، النادي الاهلي فيه نجوم والزمالك فيه اساطير؟ مش هو ده ناصر ماهر اللي انتوا كنتوا نافخين بيه الدنيا كلها، كنتوا طالعين بيه السما؟ اهو ناصر ماهر سبب هزيمة الزمالك امام الاهلي الماتش اللي فات، والنهارده برضو من اسوأ ادائه، ومن من تعادل الزمالك النهارده امام المحلة 1-1. والله العظيم فكرته خرج، فوجئت في الاخر لقيته بيجري وبيعمل الكرة بالعرض. يا حلاوه، امال فين ده؟ امال يعني انت لو ما كنتش انت اللي تبصم على كل كوره، مين اللي هيبصم عليها؟ فلازم ده رخر يقعد، واحمد حمدي يقعد، لان خلاص بقى مش عايزه نفسيات بقى ولا وجع قلب. طبعا احمد شريف بعد 10 دقايق ولا ربع ساعه جاله شد. المفروض اللي يلعب شيكوبانزا، الراجل اللي جايب جونين، الراجل اللي بيعرف يهدف، الراجل اللي عنده ثقه على الجون. نزلت معالي بتنزله ليه؟ ده معالي ده وانت كسبان تنزله، مش كسبان ما تنزلوش. دي حاجه. تاني حاجه شيكوبانزا النهارده، قصدي بزيرة نجم المباراه، والله نجم المباراه. عمل كورتين النهارده ما بيعملهمش غير لعيب كبير قوي. يعني بالذات الكرة التانية اللي هو قام جاي لف وحاططها بوش رجله كده وجت في العارضة دي ما بنشوفش الحاجات ده الا من ميسي بس. والكرة الأولانية اللي هي اتعملت له قام جاي الجون خارج حطها، بس حظه بقى ان الراجل مغطي مدافع المحلة وطلعها من على خط الجون. واخد بالك؟ تعالى بقى اللي اسمه أحمد شريف، طالما انت ظلمته لان بتلعبه ناحيه الليفت، ده اصلا بيلعب راس حربه، هي امكانياته كلها ان يجري يخبط هنا ويدقق هنا ويزق هنا ويخش كده. فانت بتلعبه على الطرف، لا بتاعته ولا امكانياته ولا مهاراته هتنفع ان هو يلعب ناحيه الليفت. بس طبعا عشان جون ادوارد لازم يلعب، خلاص يلعب. عمرو ناصر ده لا، انا من وجهه نظري لعيب كويس، بس ده ينزل اخر نص ساعه ما يبداش المباراه. واخد بالك؟ بس اللي ظروف بقى عدي وظروف تانية ناصر منسي، ان الاتنين مش موجودين، يبقى كان لازم الجزيري يبدا، كان لازم، لان الجزيري ده لعيب محترف وعارف امتى يلعب وامتى ما